لمسة يد احتسبها حكم المباراة وتصويبة ممتازة من داريو. الفكرة قدمة قوية حتى هدف في مرمى الوحدة كان من تصويبة خارج منطقة الجزاء. قد يتطلعون إلى مباراة الهلال المتعادلة حتى الآن سلبيا، يقلقون على الوضع الحادث الآن معنا. وكرة الظاهر يطلعها بصعوبة، سلطان الظاهر يطلعها بصعوبة إلى خارج أرض الملعب. لاحظوا الإعادة بالبطيء، كرة محمد رامي العرضية إلى منطقة الجزاء، ثم سلطان الظاهري في اللحظة الأخيرة يطلعها إلى خارج أرض الملعب. حارس مع الترشح الجديد للفيصلي، وكرة عرضية ملعوبة، القحطاني في كرة راسية بعارضة المرمى، ثم العودة إلى زورو، ثم عودة من الاستوديو التحليلي من خلال الزميل حسن الجمعان إلى أن الهلال عليه أن يهاجم من الجنب، لكن الفريدي لا يعترف بذلك، يلعب كرة ملعوبة ممتازة إلى منطقة الجزاء، ثم محاولة الهلال احتسبها كصافرة ضربة حرة مباشرة. القحطاني الاعتراض موجود من الأمير عبد الرحمن بن مساعد، القحطاني اللي جت في عارضة المرمى. القحطاني إذا نزل وأثار زمن شوط المباراة الثاني، ياسر القحطاني أثار شوط المباراة الثاني، وكرة تصل عند حسن عتيبي بضربة المرمى. لاحظوا الإعادة بالبطيء إلى راسية مميزة من القحطاني، ثم القحطاني كرة الراسية الماضية جت في عارضة المرمى، وصلت الكرة إلى محمد رامي على الجهة اليمنى. رامي يلعب كرة طويلة للأمام، وصلت ممتازة إلى عيسى الحياني، هدف أول ممكن، غاب الهدف من كرة الحياني، أيضا مقطوعة الكرة. يعني الاعتراضات موجودة على كل حال. لاحظوا اللقطة من جديد، التدخل، الوقوع من عيسى الحياني، التدخل على كل حال موجود، والوقوع من الحياني موجود، والاعتراض موجود، لكن يظل إلى الجهة اليمين. محمد الشلهوب يلعب الكرة الساقطة لمنطقة الجزاء الراسية من ياسر القحطاني الذي حل في أرضية الملعب بالشوط الثاني، فأثار الشوط مهاجمين. في الشوط الأول يلعب بمهاجم واحد، كرة عرضية ملعوبة إلى خارج أرض الملعب. على فكرة العرضيات تقلق الفيصلي، لأنهم أصلا في المباراة الماضية وما بعد المباراة الماضية تطلعت إلى ردود الأفعال عند جماهير الفيصلي التي كانت تشكي من موضوع العرضيات مع فريقها. يعني كانت تشتكي من موضوع العرضيات مع فريق الفيصلي، إلى أنه الفيصلي في الكرات العرضية صار تقدم من الجهة اليسرى مصلحة الهلال، معادل للخلف إلى رادوي، تصويبة قوية، التصدي من الظاهري في اللقطة الأخيرة. شوف إعادة الكرة لرادوي، ثم التصويبة من رادوي، ينفذ الرمية الجانبية إلى أحمد الفريدي، يصلحها لرادوي، رادوي يجرب إلى الجهة اليسار إلى ليونغ بيو، ليونغ بيو يصلح كرة ممتازة للشلهوب، الشلهوب لياسر، ثم الكرة ما يبطي السيل إلا من كبره، وياسر ما تأخر عن التسجيل إلا من كبره وكبر قدره. لقطة إبداع، وجبة إبداع لحد الإشباع، والله ما يبطي السيل إلا من كبره، وياسر هذا كبره وهذا كبر قدره، يسجل الهدف الأول للهلال. هذا هدف ثاني، هذا هدف ثاني، خلصنا من الأول، لكن هو الأول لياسر القحطاني بهدف لهدف. الاتحاد ما زال متقدم بهدف، الكرة للشلهوب، المرور، الوصول إلى ولي، ثلاثة، والهدف الثاني يحضر الآن من فيلهامسون، يحضر من فيلهامسون، لكن من يملك هذه النقط والفواصل ولي اللي يضع الهدف الثالث في شباك الفيصلي. 3 أهداف تجبر لاعب الهلال على الانسحاب من أمام الهلال. فهد المبارك بالتغيير الثالث الآن من مدرب الفيصلي، لكن والله من يقوم بأداء كبير جدا. كرة مرت إلى صالح الفيصلي،
الفيصلي في كرة اللعب للجهة اليسرى، المحاولة خطرة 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 خطرة، هدف أول طبيعي. أزرع يحيي روحه طبعا هذا الهدف، هدف الأول وتقليص الفارق بالنسبة للفيصلي. شوف الكرة الماضية مررها إلى أحمد الفريدي، الفريدي إلى رادوي، ثم التمريرة للفريدي من جديد، تصويبة سهلة وصلت إلى حارس المرمى سلطان الظاهري. الهمسون ولي سريع، ولي سريع مع الكرة بالجهة اليسار، يتقدم ولي مع الفريدي، يبحث عن زميل أو المرور، يفكر بالمرور ثم يلعب العرضية إلى ياسر إلى ياسر، لكن ياسر حاول وضعه في الشباك من أصعب منطقة في منطقة الجزاء إلى خارج أرض الملعب لرمية جانبية. شوف ولي عملية المرور والتصويب، تغطية ثم ياسر استدارة، لعب الكرة شلهوب، يا سلام عليك يا سلام عليك، يصوب والكرة من لاعبين الهلال. الفريدي يلعب كرة عرضية إلى داخل المنطقة، وصلت للشلهوب، الشلهوب يحاول التسديد، يرجع كرة للخلف، تصويبات المدافعين إلى خارج أرض الملعب. أسامة هوساوي، شوف الشلهوب ممتازة كرته، راحت إلى هوساوي لخارج أرض الملعب. الهلاليين ربما لم يشعروا بغياب تياغو نيفيز. الفريدي على الناحية اليسار يمررها ممتازة عند ليونغ بيو إلى ياسر قحطاني، رباعية هلالية بقيادة القحطاني، رباعية للزعيم بقيادة المباراة. شوف الكرة مرة ثانية، ليونغ بيو عطها ياسر القحطاني، وانسى الأمر وانسى الموضوع، انت ناول حطها في أي نقطة، القحطاني يجيك مهلل، يجيك مهلل ومرحب. شوف الكرة وصلت للقحطاني، تستمر للزعيم. ولي يلعب كرة عرضية إلى القحطاني، خامس ممكن، خامس ممكن هاتريك، القحطاني ممكن نعم ممكن، ليش لا ليش لا ليش لا، مع ياسر الكافة توصل لروعتها، صعبة توصل لنجمات الأول، ياسر القحطاني الله، استدارة أمام اثنين من المدافعين. رادوي البرقان مرة ثانية يلعب كرة عند أحمد الفريدي، الفريدي يلعبها إلى محمد نامي، ثم نامي في التمرير إلى سلطان البرقان، كرة ممتازة مرت إلى أحمد الفريدي، ساقطة باتجاه القحطاني، مرت إلى ياسر، ياسر صوبها والظاهري، ظاهري حصلها. شوف هذه لقطة الفريدي الأكثر من رائعة، الأكثر من ممتازة إلى ياسر قحطاني.